نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد۔ مرکز اہل سنت والجماعت تعلیم، تربیت اور تنظیم کے حوالے سے اپنی مثال آپ ہے۔ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم نے ایسے اصول اور قواعد وضع فرمائے ہیں کہ جن کی بنیاد پر مرکز دن بدن اپنے ان 3 میدانوں میں ترقی کرتا چلا جا رہا ہے۔ تعلیم کے حوالے سے جہاں اور بہت سے اصول اور ہدایات استاذ محترم کی جانب سے طلباء کو دی جاتی ہیں، ان میں اہم ہدایات یہ ہیں۔ مثلا نمبر 1 کہ طلباء اپنی کتب کا بے حد مطالعہ دقت نظر سے کریں۔ کتاب کے لیے عربی شروحات کا استعمال، لغات کا استعمال اور کتاب کے متون کو اچھی طرح سمجھنا یہ اپنے مطالعے میں طے کر لیں۔ نمبر 2 جب درسگاہ میں جائیں تو درسگاہ میں استاذ کی تقریر کو غور سے سنیں۔ وہ پہلو جو طلباء پر کھل نہیں رہے تھے استاذ کی تقریر سے ان کو کھولیں۔ جب استاذ کی تقریر کو غور سے سنیں گے تو جو امور اور جو نکات اور جو مقامات حل نہ ہو رہے تھے اس تقریر سے حل ہو جائیں گے۔ جب آپ کا اچھا مطالعہ ہو، استاد کی تقریر کو اچھا سنا ہو تو تیسرا مرحلہ کہ اس کو آپ تکرار کریں۔ تکرار سے آپ کے علم میں اور ان مسائل میں پختگی آئے گی۔ یہ 3 امور تو استاذ محترم طلباء کو فرماتے ہی رہتے ہیں، اور ایک اہم کام جس کی طرف مسلسل توجہ دلاتے رہتے ہیں وہ یہ کہ طلباء جس علم کو پڑھ رہے ہیں اس علم کی اہم مہم کتب کا متون ان کو زبانی یاد کریں۔ اور یہ بحمد اللہ تعالیٰ استاذ محترم کی مہربانی سے، استاذ محترم کی خصوصی توجہ سے اور بار بار توجہ دلانے سے طلبہ کرام اس میدان میں ایسے اترے ہیں کہ بحمد اللہ طلبہ نے مختلف کتب کے متون کو یاد کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس سال ہمارے درجہ موقوف علیہ کے طلبہ نے حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کی کتاب نخبۃ الفکر کا متن یہ زبانی یاد کیا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ استاذ محترم کی خصوصی توجہات اور ہمارے برادرم ناظم تعلیمات حضرت مولانا محمد ارشد سجاد صاحب دامت برکاتہم ان کی خصوصی محنت کا نتیجہ ہے کہ تمام طلباء نے نخبۃ الفکر کا متن زبانی یاد کر لیا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ابھی نشست میں ہمارے درجہ موقوف علیہ کے طالب علم محمد بلال شاہ صاحب آپ کو یہ متن زبانی سنائیں گے۔ یہ متن زبانی آپ کو سنوانے کا مقصد محض یہی ہے کہ ہمارے وہ طلبہ کرام جو درجات کتب سے وابستہ ہیں اور درس نظامی میں وہ اپنی پڑھائی مکمل کر رہے ہیں تو وہ ان سے یہ سیکھیں کہ جس طرح متن تیار کیا جاتا ہے، یاد کر کے سنایا جاتا ہے، تو ان طلباء کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اس میدان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور مختلف اہم مہم کتب کے متون کو یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مرکز کو شاد اور آباد فرمائے، استاذ محترم کی جان میں، مال میں، عزت میں، علم و عمل میں زیادہ سے زیادہ برکات عطا فرمائے، اور تمام علوم دین حاصل کرنے والے طلباء کے قوت حفظ میں جو ہے وہ ترقیات عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ متن نخبۃ الفکر فی مصطلح اہل العصر الحمد للہ الذی لم یزل عالما قدیرا، وصلی اللہ علی سیدنا محمد الذی ارسلہ الی الناس کافۃ بشیرا ونذیرا، وعلی آل محمد وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا۔ اما بعد فإن التصانیف فی اصطلاح اہل الحدیث قد کثرت وبسطت واختصرت، فسألني بعض الإخوان أن ألخص له المهم من ذلك، فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك، فأقول الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين أو ما حصر بما فوق الاثنين أو بهما أو بواحد. الأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطه، والثاني المشهور وهو المستفيز على رأي، والثالث العزيز وليس لا شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه، والرابع
الثاني الغريب وكلها سوى الأول أحاد، وفيها المقبول وفيها المردود، لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول، وقد يقع فيها ما يفيد العلم النظري بالقرائن على المختار. ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند أو لا، فالأول الفرد المطلق والثاني الفرد النسبي، ويقل إطلاق الفردية عليه، وخبر الأحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو صحيح لذاته، وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف، ومن ثم قدم صحيح البخاري ثم مسلم ثم شرطهما، فإن خف الضبط فالحسن لذاته، وبكثرة طرقه يصح، فإن جمع فللتردد في الناقل حيث التفرد، وإلا فباعتبار إسنادين، وزيادة راويهما مقبولة ما لم تقع منافية لمن هو أوثق، فإن خولف بأرجى فالراجع المحفوظ ومقابل الشاذ، ومعزوف فالراجع المعروف ومقابل المنكر، والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع، وإن وجد متن يشبه فهو الشاهد، وتتبع الطرق لذلك هو الاعتبار. ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو الموكم، وإن عرض بمثله فإن أمكن الجمع فمختلف الحديث أولى، أو ثبت المتأخر فهو الناسخ والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم التوقف. ثم المردود إما أن يكون لسقط أو تعال، فالسقط إما أن يكون من مبادئ السند من مصنف أو من آخره بعد التابعي أو غير ذلك، فالأول المعلق، والثاني المرسل، والثالث إن كان باثنين فصاعدا ما التوالي فهو المفضل، وإلا فالمنقضي. ثم قد يكون واضحا أو خفيا، فالأول يدرك بعدم التلاك ومن ثم احتج إلى التاريخ، والثاني المدلل ويرد بصيغة تحتمل اللقي كان وقال، وكذا المرسل الخفي من معاصر لم يلقى. ثم تعني إما أن يكون لكذب الراوي أو تهمته بذلك أو فوش غلطه أو غفلته أو فسقه أو وهمه أو مخالفته أو جهالته أو بدعته أو سوء حفظه، فالأول الموضوع، والثاني المتروك، والثالث المنكر على رأي، وكذا الرابع والخامس. ثم الوهم إن اطلع عليه بالقرين وجمع الطرق فالمولل. ثم المخالفة إن كانت بالتغيير السياق فمدرج الإسناد، أو بدمج موقوف بمرفوع فمدرج المتن، أو بتقديم أو تأخير فالمقلوب، أو بزيادة راو فالمزيد في متصل الأسانيد، أو بإبدال فلا مرجع فالمضطرب، وقد يقول إبدال عمدا امتهالا، أو بتغيير الحروف ما بقى السياق فالمصحف والمحرف. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص والمراد إلا لعالم بما يحيل الماني، فإن خفي المعنى احتاج إلى شرح الغريب وبيان المشكل. ثم الجهالة وسببها أن الراوي قد تكثر نوته ويذكر بغير ما اشتهر به لغرض وصنف فيها الموضي، وقد يكون مكلا فلا يكثر الأخذ عنه وصنف فيها المهدان، أو لم يسمى اختصارا وفيه المبهمات، ولا يقبل المبهم ولو أبهم بلفظ التعديل على الأصح، فإن سمي وانفرد واحد عنه فمجهول العين، أو اثنان فصاعدا ولم يوثق فمجهول الحال وهو المصدور. ثم البدعة إما بمكفر أو بمفسق، فالأول لا يقبل صاحبها الجمهور، والثاني يقبل من لم يكن داعية في الأسى إلا إن روى ما يقوي بدعة فيرد على المختار، وبه صرح الجزاني شيخ النسائي. ثم سوء الحفظ إن كان لازما فهو الشاذ ولا رأي، أو طاريا فالمختلط، ومتى توبي سيء الحفظ بمعتبر، وكذا المستور والمدلس صار حديث حسنا لا لذاته بل بالمجموع. ثم الإسناد إما ينتهي إلى النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم تسريا حكما أو قول من قوله أو فعله أو تقريره، أو إلى الصحابي كذلك، وهو من لقي النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ولو تخللت ردة في الأشهي، أو إلى التابعي، وهو من لقي الصحابي كذلك، فالأول المرفوع، والثاني الموقوف، والثالث المقطوع، ومن دون التابعي في مثله. ويقال للأخير الأثر والمسند والمرفوع صحابي بسند ظاهر الاتصال، فإن قل عدده فإما ينتهي إلى النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، أو إلى إمام بصفة عالية كالشعبة، فالأول العلو المطلق، والثاني النسبي، وفيه الموافقة وهي الوصول إلى شيء أحد المصنفين من غير طريقه، وفيه البدل وهو الوصول إلى شيخ كذلك، وفيه المساواة وهي استواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره، ما إسناد أحد المصنفين
المصنفين وفيه المشافهة وهي الاستواء مع تلميذ ذلك المصنف وتقابل الألوة بأقسامه. فإن تشارك الرأي من رواه في السن واللقي فهو الأقران، وإن روى كل منهما عن الآخر فالمدبر، وإن روى من دونه فالأكابر عن الأصاغر ومنه الآباء عن الأبناء. وفي أكثر كثرة ومنه من روى عن أبيه عن جده. فإن اشترك اثنان عن شيخ وتقدم موت أحدهما فهو السابق والله. وإن روى عن اثنين متفق الاسم ولم يتميز فباختصاصه بأحدهما يتبين المهمل. وإن جاد الشيخ مرويه جزما رد احتمالا قبل في الأشهي. وفيه من حدث ونسي. وإن اتفق الرواة في صيغ الأداء أو غيرها من الهالات فهو المسلسل. وصيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع ثم أنبأني ثم ناولني ثم شافهني ثم كتب إلي ثم ونحوها. فالأولان لمن سمع وحده من لفظ الشيخ فإن جمع فما غيره وأولها أسرها وأرفعها في الإملاء. والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه فإن جمع فكالخامس. ثم الإنباء بمعنى الإخبار إلا في عرف المتأخرين فهو لذاتك عنعنة المعاصر محمولة على السماء إلا من المدلسين. وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة وهو المختار وأطلق المشافة في الإجازة المتلفظ بها والمقاتمة في الإجازة المكتوب بها. واشترطوا في صيغة المناولة اقترانها بالإذن بالرواية وهي أرفع أنواع الإجازة. وكذا اشترطوا الإذن في الوجادة والوصية بالكتاب وفي الإعلام وإلا فلا عبرة بذلك كالإجازة العامة وللمجهول وللمعدوم على الأصح في جميع ذلك. ثم الرواة إن اتفقت أسماءهم وأسماء آبائهم فصاعدا واختلفت أشخاص فهو المتفق والمفترق. وإن اتفقت الأسماء خطا واختلفت نطقا فهو المؤتلف والمختلف. وإن اتفقت الأسماء واختلفت الآباء وبالعكس فهو المتشابه. وإن وقع الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة ويتركب منه ومما قبله أنواع منها أن يصل الاتفاق في الاشتباه إلا في حرف أو حرفين أو بالتقديم أو التأخير أو بالتقديم والتأخير أو نحو ذلك.